في 1396 ميلادية هتقع معركة نيكوبوليس التاريخية بين جيوش الدولة العثمانية العملاقة بقيادة السلطان بايزيد يلدرم والمعروف في أوروبا باسم بايزيد الصاعقة، ومعها جيوش مملكة صربيا التابعة للدولة العثمانية آنذاك ضد جيوش تحالف ضخم من الدول الأوروبية بقيادة الإمبراطور سيجسموند إمبراطور المجر العظيم، حيث ضمت الحملة الأوروبية جيوش كل من فرنسا وألمانيا والمجر وبلغاريا وكرواتيا وغيرها من الدول الأوروبية تحت تغطية بحرية واسعة من أساطيل جمهورية البندقية الإيطالية صاحبة الأساطيل البحرية الأقوى في العالم آنذاك. تعد معركة نيكوبوليس هي أول معركة عالمية في تاريخ الدولة العثمانية، حيث ستنتهي معركة نيكوبوليس بهزيمة ساحقة للجيوش الأوروبية على يد جيوش الدولة العثمانية، ما نتج عنه إسقاط الإمبراطورية البلغارية الثانية ووقوع جميع أملاكها في قبضة الدولة العثمانية، وفرض السلطان بايزيد حصار دائم على القسطنطينية عاصمة الإمبراطورية البيزنطية، وإعلان السلطان بايزيد يلدرم نفسه سلطان أوروبا الأوحد. بعد الانتصار الساحق لجيوش الدولة العثمانية على الجيوش الأوروبية في معركة كوسوفو سنة 1389 ميلادية، زحفت الجيوش العثمانية وسيطرت على كل دول البلقان، كما سيطرت على كل أملاك الإمبراطورية البيزنطية باستثناء مدينة القسطنطينية الأكثر تحصينا في التاريخ عاصمة الإمبراطورية البيزنطية، حيث ضرب السلطان بايزيد عليها حصار خانق ودائم، ولم يعد هناك أي قوة في أوروبا الشرقية قادرة على إيقاف العثمانيين، ولذلك تكونت حملة صليبية أوروبية ضخمة كان هدفها فك الحصار عن القسطنطينية وطرد العثمانيين من دول البلقان وشرق أوروبا. كما كان من الأهداف المعلنة للحملة هو السير نحو فلسطين لتحرير القبر المقدس في بيت المقدس والعودة إلى أوروبا منتصرين عن طريق البحر المتوسط. انطلقت الجيوش الأوروبية من مدينة ديجون الفرنسية حتى وصلت إلى مدينة بودا والمعروفة اليوم باسم مدينة بودابست عاصمة الإمبراطورية المجرية للانضمام إلى جيوش سيجسموند إمبراطور المجر. وأثناء وجود القادة الأوروبيين في المجر حدد القادة خطتهم الاستراتيجية للحملة، وبدأوا بالزحف من المجر حيث عبروا نهر الدانوب في 8 أيام حتى وصلوا إلى الهدف الأول للحملة، وهو مدينة فيدين عاصمة بلغاريا الغربية، والتي كانت تخضع بأكملها لسيطرة العثمانيين، حيث نجحت الجيوش الأوروبية في سحق القوات العثمانية في مدينة فيدين وإعدام القادة العثمانيين وسط المدينة. ثم زحفت القوات الفرنسية إلى مدينة رهوفا البلغارية، والتي كانت أيضا تابعة للعثمانيين، حيث كانت القوات الفرنسية ستتعرض إلى هزيمة ساحقة على يد القوات العثمانية لولا تدخل الإمبراطور سيجسموند إمبراطور المجر بقواته وإنقاذه للفرنسيين في اللحظة الأخيرة، حيث نجح الإمبراطور سيجسموند في عقد اتفاق يقضي بتسليم القوات العثمانية للمدينة وتسليم المدينة مقابل منحهم الأمان على أرواحهم. ولكن بعد تسليم المدينة غدرت القوات الفرنسية وقاموا بذبح كل الجنود العثمانيين في المدينة وعدد كبير من المواطنين البلغار الأرثوذكس، حيث اعترض على ذلك بشدة إمبراطور المجر. وبعد سيطرة الأوروبيين على مدينة رهوفا وصلت الجيوش الأوروبية زحفها حتى وصلت إلى مدينة نيكوبوليس شمال بلغاريا، والتي كانت أقوى معقل للعثمانيين على نهر الدانوب. وفي الناحية الثانية وفي اللحظة دي ترك السلطان بايزيد حصار القسطنطينية وأمر الجيوش العثمانية بالتعبئة العامة فورا، كما أمر قوات الروملي العثمانية والقوات الصربية بألا يهاجموا الجيوش الأوروبية حتى انتظار تجمع كافة الجيوش العثمانية. وفعلا تجمعت كافة الجيوش العثمانية سريعا في مدينة فيلبا ثاني أكبر مدن مملكة بلغاريا التابعة للعثمانيين، حيث بدأت الجيوش العثمانية زحفها نحو مدينة نيكوبوليس. وأخيرا وصلت الجيوش العثمانية إلى مدينة نيكوبوليس، وهنا تحصل السلطان بايزيد أعلى هضبة واسعة، حيث اعتمدت خطة السلطان بايزيد على الدفع بوحدات السلاح الفرسان الخفيف التي تتميز بسرعة شديدة والمعروفة
معروفة باسم فرسان الأكنجي لملاقاة القوات الأوروبية، ثم الانسحاب إلى أعلى الهضبة معتمدين على خفتهم في الانسحاب، ومن ثم مفاجأة القوات الأوروبية المندفعة خلف القوات العثمانية المنسحبة، ثم سحقهم عن طريق تنفيذ هجوم مضاد كاسح بواسطة الجيش الانكشاري وسلاح الفرسان الثقيل المدرع المعروف باسم سلاح السبهية، ثم تقوم القوات الصربية التابعة للعثمانيين بالالتفاف على القوات الأوروبية وضرب القوات الأوروبية من الخلف. بدأت المعركة باشتباكات عنيفة بين القوات الأوروبية بقيادة القوات الفرنسية والقوات المجرية، والتي تسببت بخسائر فادحة في مقدمة الجيش العثماني، ثم خرج لهم قوات سلاح الفرسان الخفيف الأكنجي العثماني فأنهكوا القوات الأوروبية، ثم تظاهروا بالتشتت والضعف والانسحاب وفروا إلى أعلى الهضبة، فاندفعت وراءهم الجيوش الأوروبية حيث كان ينتظرهم السلطان بايزيد أعلى الهضبة بأغلب الجيوش العثمانية. وهنا انهمرت القوات العثمانية من أعلى الهضبة، حيث وجهت القوات الصربية التابعة للعثمانيين ضربة قاصمة للقوات الفرنسية، ثم نزلت القوات الانكشارية قوات النخبة في الجيوش العثمانية وكان عددهم 10,000 مقاتل وسحقوا القوات المجرية، ثم نزل سلاح الفرسان الثقيل المدرع المعروف باسم سلاح السبهية في 40,000 مقاتل وسحقت القوات الأوروبية وأبيدوا في أرض المعركة، ثم نزل السلطان بايزيد بقواته والتي بلغ عددها 60,000 مقاتل، ففرت القوات الأوروبية وقتل أغلب القادة الأوروبيين، وفر الإمبراطور سيجسموند نفسه من أرض المعركة، ووقع القائد يوحنا الجسور القائد الأعلى للحملة الصليبية في يد العثمانيين، وانتهت معركة نيكوبوليس بانتصار ساحق لجيوش الدولة العثمانية، حيث بلغت خسائر القوات الأوروبية نحو 100,000 مقاتل و10,000 أسير. وبعد معركة نيكوبوليس أسقطت الدولة العثمانية الإمبراطورية البلغارية الثانية، ودخلت جميع أملاكها في قبضة العثمانيين لمئات السنين، وأذعنت أوروبا للعثمانيين ودفعوا لهم جزية ضخمة، حيث أيقنت الدول الأوروبية استحالة هزيمة العثمانيين في البلقان مرة أخرى. لو عجبك الفيديو ما تنساش تعمل لنا لايك واشترك في القناة وفعل زر الجرس عشان توصلك الحلقة اللي جاية. سلام.